قناة إبراهيم العراقي، كل عام وانتم بخير، إن شاء الله ينعاد عليكم صحة وسلامة. اليوم راح أشرح لكم اللغة اللي راح يطلع بيها أسهل لواعيب كلاش رويال للساحة 3 فما فوق. على كلاش رويال تروح على إعدادات، راح يطلع لك اللغة العربية، تحسب 1 2 3 4 5 6 7، 8، 9، تحط اللغة التاسعة، راح تطلع لك هيجي. راح نرجع لكم بعد المعركة التي خذناها. رجعنا لكم شباب بعد المعركة. أول شي لبلنا هاي الدبلة ساحرة تنين صغير. وثاني شي الدبلة برميل الغول. الدبلة فالكيري. ورا ما تذب الفالكيري تنتظر ايش راح يهجم. هسه هو راح ينتظر لحد ما انا اهجم، يلا هو يهجم. ذبيت لبيكة صغير وعملاق. اعتقد هو غاب عن الانترنت، لان اغلب سكان تايلاند الشبكة مالتهم تنقطع وضعيفة حيل. وثاني شي شباب، ارجوكم تشتركون بقناتي وتدعموني حتى اكمل السلسلة، ولا تنسون تعطوني لايك واشتراك. هاي التشكيلة مالتنا: بيكا صغير، بربري، تنين صغير، بيبي دراجون، عملاق ليفل 3، برميل غول، برنس، أمير، فالكيري، ساحرة. وهاي ايش قد عندي بس ما احب اطورهن. لا عندي هاي وعندي هاي، كل شي التشكيلة مالتي حلوة، بس انتم تركزون بالهجوم وشلون ما هجمت خطوة خطوة. زين حبايبي، يلا باي، لا تنسون تعطوني لايك. باي.